ما قصة الحملة الأخيرة التي استهدفت المملكة في تويتر؟ وما هو أسلوب الراية المزيفة؟ وكيف يقوم النظام الإيراني بنشر الشائعات في وسائل التواصل الاجتماعي؟ أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج جمرة. ممكن يكون أغلبكم سمع عن الحملة الإعلامية الأخيرة في تويتر، واللي كانت تستهدف إحدى الفعاليات المقامة في الرياض والمتعلقة بفرقة كورية ذات جماهيرية كبيرة في كل دول العالم. طبعا الهدف العام كان تشويه وشيطنة السعودية من خلال هذه الفعالية. انتشرت إشاعات بأن هناك حالات تحرش واختطاف وغيرها من الأكاذيب اللي لا يمكن تصديقها، وتم استخدام صور شباب أبرياء صرح بعضهم في تويتر بأنه كان ضحية لهذه الحملة. ظهرت في هذه الحملة هاشتاجات شاركت فيها آلاف الحسابات الوهمية بأسلوب ممنهج، من المستحيل اللي يقف خلفها مجرد أفراد عاديين. تخيلوا أن هذه الهاشتاجات كانت ترند في عدد من دول العالم اللي ما تتكلم عربي، حتى أنها ظهرت في روسيا وأوكرانيا وباللغة العربية، على الرغم من أن روسيا وأوكرانيا بينهم مشاكل. طبعا كانوا مخططين لهذه الحملة بشكل خطير جدا، بحيث تعم الفوضى في الفعالية ويثار الهلع بين الجمهور من خلال توجيههم نحو بوابة معينة والتسبب بوفيات لا قدر الله بسبب التدافع، ومحاولة التسبب بربكة لدى الجهات الأمنية بالحث على الاتصال والتبليغ عن حالات اختطاف ومفقودين. قبل الحفلة تم الإعلان عن تأجيلها بسبب الأحوال الجوية الماطرة على الرياض، وهذا اللي أفشل خطتهم وكشف حملتهم المنظمة في وقتها. في هذه الحلقة راح نكشف حقائق تلك الحملة والأساليب التي تنتهجها الجهات الخارجية في مثل هذه الحملات المضللة. الفترة القريبة الماضية أجريت تقصي عن أسرار مثل هذه الأنشطة، ولقيت أن هذا الفيديو صادر من مجموعة إيرانية اسمها نسر ظهور، تعترف فيه بتشكيل مجموعات في تطبيق التليجرام وغيره من تطبيقات التواصل بما فيها تطبيق الواتساب. الهدف من هذه المجموعات هو ترجمة الشائعات عن السعودية بشكل يومي ونشرها بلغات مختلفة. خلونا نشوف بالله هذا الفيديو. عملیات آشورا، اربعین، قدیر. اما وقتی نیمه شبان نام حضرت حجت منجی عالم را در نقاط مختلف دنیا بر سر زبانها انداختیم، خودمان هم متحیر شدیم. ومثل ما تشوفون هذه أمثلة أخرى على تغريداتهم باللغة الإنجليزية والعبرية والفارسية، بالإضافة إلى نشرهم لبعض المقاطع باللغة العربية يستهدفون فيها السذج من بعض الجنسيات العربية. وهذا تقرير آخر في تحليل لحسابات تابعة للنظام الإيراني، يقوم من خلاله بنشر الشائعات والترويج لبعض التاغات، منها تاغ هيرو اللي تم الترويج له من هذه الحسابات بمناسبة ذكرى مقتل قاسم سليماني، مثل ما نشوف في هذه التغريدات. من يراقب هذه الأنشطة الممنهجة اللي تخدم النظام الإيراني يستنتج مباشرة أن الحملة اللي استهدفت المملكة مؤخرا تقف خلفها حسابات إيرانية أو جهات معادية طبعا تابعة لإيران. الدليل أن كثير من التغريدات كانت باللغة الإنجليزية، ولما بحثنا عن مصدر التغريدات اللي كانت باللغة العربية التابعة لهذه المجموعة وجدناها من لبنان وأيضا من غزة، وتحديدا من حي الرمال شارع الشهداء، تتبع لوكالة فلسطين الآن، وأيضا حسابات تتبع لشبكة تدعى غزة الآن. وأيضا لاحظنا إنشاء أكثر من 10,000 حساب وهمي في الأردن شاركت في هذه الحملات المسيئة للسعودية، وفي الوقت نفسه نجد أن هذه الحسابات تهاجم الحكومة الأردنية. طبعا كانت لهجتهم السعودية الركيكة مفضوحة زي ما تشوفون، وأغلب حساباتهم كانت خاملة قبل الحملة، وبعضها مشارك في تاج مقتل سليماني. وأيضا نجد أن أغلب تلك الحسابات في فترة ما كانت كل تغريداتها عن كرة القدم في السعودية وعن الأندية الجماهيرية، ثم فجأة أصبحت تشارك بالحملات التي تستهدف السعودية لرفع الهاشتاجات، ثم بعد ذلك تحذف تغريداتها في اليوم التالي من الحملة. هذا الأسلوب الإعلامي خطير جدا، يسمى الراية المزيفة، هدفه التأثير على الرأي العام. طبعا هذا الأسلوب تم استخدامه في الحروب البحرية قديما بوضع علم دولة صديقة أو نفس علم الدولة بغرض التمويه والخداع، بينما هي في الواقع سفينة للعدو. هذا الأسلوب يتم استخدامه في الحروب الإلكترونية مؤخرا لتحقيق أهداف سياسية. من المعلومات التي تؤكد ما أشرنا إليه هو الخبر اللي أعلنت عنه شركة ميتا شركة فيسبوك سابقا أن منصات الشركة حذفت شبكة حسابات مزيفة تتخذ من إيران مقرا لها،
وتستهدف مستخدمي التواصل الاجتماعي في اسكتلندا بمحتوى ينتقد الحكومة البريطانية ويروج لاستقلال اسكتلندا. سبق وأن أعلن تويتر أكثر من مرة بأنها أوقفت حسابات تابعة للنظام الإيراني، وآخرها كانت مجموعة حسابات كانت تحاول التأثير على نتائج الانتخابات الأمريكية، مثل ما توضح هذه التغريدة. مؤخرا تم إيقاف حساب خامنئي في تويتر بعدما نشر فيديو بمناسبة ذكرى مقتل سليماني كان فيه تهديد واضح وصريح باغتيال الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب. فإذا كان رأس النظام ينشر مثل هذه التغريدات والتهديدات فما بالكم بالباقين. وفي نقطة أخرى أحب الإشارة لها، أن الحملات المضللة لا تقتصر فقط على الحسابات الوهمية، قد يكون مصدرها صحيفة عريقة عن طريق كاتب غير معروف ولكن يتبع لجهات معادية. مثلا قبل فترة تم نشر مقالة بصحيفة وول ستريت جورنال كان الهدف منها تشويه سمعة السوق السعودي، وكان المقال مليء بالمزاعم الباطلة المناقضة تماما للواقع. المؤسف أن أغلب وسائل الإعلام العربية نقلت الخبر كالعادة نسخ ولصق وأعطته الكثير من الأهمية. لماذا؟ أولا لأنه ضد السعودية، ثانيا لأنه منشور في صحيفة معروفة. طبعا ما حد يبحث عن سيرة كتاب المقالات ولا حد يبحث عن توجهاتهم الفكرية. مثال، اللي كتب المقال المسيء الأخير هم شخصين، الأول اسمه جستن شيك وهو كاتب مأجور معروف متفرغ للإساءة للمملكة دون غيرها، وهو أول من روج لكذبة اختراق هاتف جيف بيسوس. الثاني اسمه ستيفن كالين مقيم في لبنان ويمجد دائما إيران وله عدة مقالات مسيئة للمملكة، بالإضافة إلى أنه كتب عدة مقالات في صحيفة ميدل إيست مونيتور والمعروفة بعلاقتها الوثيقة مع جماعة الإخوان المسلمين. هذه المعلومات عن الكتاب توضح لنا توجهاتهم ودوافعهم من كتابة مثل هذه المقالات المضللة، بل أن هناك صحفيين مثل سبستيان أوشر والذي يعمل في قناة BBC يشاركون في هاشتاجات تستهدف السعودية، ومعظم الحسابات المسيئة فيه وهمية، ويغرد من حسابه الشخصي بأكثر من 25 تغريدة في اليوم في نفس الهاشتاج. هذا طبعا غير الحسابات الوهمية المفضوحة لمجموعة من الأدوات اللي يسمون أنفسهم بالمعارضة. أخيرا، هذه الحملات هي حروب إعلامية نفسية تعرف بحروب الجيل الرابع والخامس، واللي خلفها دول ومنظمات وأجهزة استخبارات بأكملها. هدمها وهدم اللي أكبر منها سلاح بسيط لدى مجتمعنا اسمه الوعي. في أمان الله.